مرحبا بكم الناس الكل في البارتي 5.4 من سيري الغوريتميك. اليوم ان شاء الله on va traiter un exercice 4 à propos de structure conditionnelle multiple اللي يحكي على السولون. دونك يلا نشوفوا مع بعض. دونك l'énoncé يقول écrire un programme qui à partir d'un nombre compris entre 1 et 7 affiche le jour correspondant. Sachant que dimanche représente nombre 1 معناها l'utilisateur يعطي اي رقم ما بين 1 و 7 والبروجرام يقول له selon النمبر اللي عطاه هو représente الرقم هذاك un jour. قالك par exemple 1 représente dimanche, 2 représente lundi, 3 représente mardi, 4 représente mercredi, ainsi de suite حتى لين نوصلوا نكملوا الجمعة كاملة. دونك البروجرام هذايا عندنا فيه برشا دي كونديسيون. دونك نستخدموه بالسولون. نعطيو اسم البروجرام باش نسميه affichage jour. كيف بعد نديكلاري لي فاريابل اللي عندي حسب ما نشوف. عندي كان فاريابل واحدة اللي هي النومبر باش تصير سيزي بار ليوتيليزاتور. بعديك ديريكتومون نعمل الديبي والفان تاعي. Un simple saisir le nombre, écrire et lire. Donc écrire, donner le nombre ou lire nombre. بعد directement نخدمو الكونديسيون اللي عنا selon que. Donc condition 1 شنية nombre égal à 1. directement اش نعملو 2 points قدام الكونديسيون 1 ونعملو traitement 1 اللي هي écrire dimanche. Donc كملنا الكونديسيون 1 تعديو condition 2 nombre égal à 2. Donc شنية اللي هنا traitement 2 écrire lundi. كيف le même principe. Condition 3 nombre égale à 3 كيف message d'affichage le traitement écrire mardi. فوالا هذم هما لي تريتمون اللي عندنا الكل معناها حتى نمشي نوصلوا للنمبر 7 كيما قال لك لهنا في الدوني في لينونسي تاع ليكزارسيس. دونك بعديك فينالمون ناقص كان نحط له سينون شنو اذا كان ما بقى حتى كونديسيون كي صحيحه معناها النمبر مش من 1 7. دونك سينون ان سامبل ميساج يقول له لو نومبر ني با كومبري انتر 1 et 7. فوالا هذا هو البروجرام. مننساوش بالطبيعة فان سولون كو. باهي ليكزومبل كما هذا اللي نحب نحكي على اون اوتر اكريتور في سولون كو. باش تلقاو باغ اكزومبل في كالك اكزرسيس اخرى ولا في دي ريزومي اخرى ما تلقاوش سولون كو تلقاو سولون فيغ. تلقاو هكا في كولتور سولون تلقاو دي بوان كي بعديك تلقاو فيغ. بعديك تلقاو باغ اكزومبل ديريكتومون ما تلقاوش نومبر ايكال 1 تلقاو نومبر او 1 écrire dimanche, 2 écrire lundi, 3 écrire mardi. تلقاو هكايا ما بين 3 بوان هذوما اللي قبل الفيغ تكتبوا اسم الفاريابل. تكتبوا باغ اكزومبل هنا نومبر وديريكتومون تلقاو النومبر ديريكت ما يقعدش يعاودك في النومبر كل مرة. نفس الخدمة راهو بالضبط ونفس الستركتور كونديسيونيل اللي هي السولون ملتيبل معناها غير الكريتور تتبدل في برشا ريزوميات. دونك راح نخدمو في الغوريتميك تو ستنا ريزونمون مش كوداج اسكو هي صحيح يا غلط. تلقى بليزيور اكريتور والكلهم يكونوا صحاح معناها. دونك سواء كي تخدم بالسولون كو كاين سواء سولون فيغ هكايا وتحط الفاريابل ما بين السولون والفيغ. دونك مفما حتى بروبليم. نجيو نعملو اكزيكسيون على مال هنا ونشوف لو بروبليم كيفاش قاعد يخدم. باهي دونك شيقول لك écrire donner le nombre un simple message donner le nombre. نجي comme étant utilisateur نقول له nombre par exemple 6. شيقول لي selon que nombre égale à 1 est-ce que nombre égale à 1 non 6 différent de 1. donc مش يكتب لي هذا يتعدى كيف النمبر 2 écrire lundi nombre 6 différent de 2 لا. donc nombre 3 différent de 6 يتعدى nombre de 4 différent de 6 يتعدى nombre de 5 كيف différent de 6 nombre de 6 oui égal le données saisies لهنا. donc يكتب écrire vendredi يكتب لك لهنا vendredi exactement. بعد directement كي يلقى الكونديسيون اللي حاجته بها يمشي directement للفان selon que يلقى fin. سي بون هذا هو البروجرام كيفاش باش يصير الاكزيكسيون نتاعو. نتاع الاكزامبل سمح واضح والسلام عليكم في فيديو قادم ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.